السلام عليكم متابعين ومتابعات قناة نانا شوبينغ اكادير، مرحبا بكم من جديد، فيديو جديد. اليوم فيديو خاص غير بالهميزات وب les soldes اللي لقيت في جيت سكن في السلام. كما كنعرفوا بان ديك البلاصة فيها بزاف ديال les magasins. اول محل دخلت ليه هو لوجين شوب. صراحة ملي كتجلى ليا البيجامات فين غناخذهم، انا راه ما كنبدلش لوجين شوب. من نهار خديت عنده بيجاماتي عجبوني، ما كيطلعوش بيجاماتو زوينين، ما بقيتش كنبدل هاد السيد. بالنسبة فين جا لوجين شوب، كافي ديال كافي جوهره البنات، كتمشيو لجيت سكن كتسولوا على القهوة ديال الجوهرة، une fois كتلقاوها كتهبطوا مع داك الشارع نيشان البنات نيشان، حتى تتلقاو واحد حتى تلقاو دوك المحلات على يديكم اليمين. المحل الاول غتلقاو واحد المحل خاص بالصبابط، والمحل الثاني هو ديال لوجين شوب. سيروا عنده قولوا جينا من طرف نانا شوبينغ اكادير، شفنا la vidéo هذا وهذا راه كيدير les soldes بزاف البنات. هاد البيجامات اللي غادي نوريكم دابا كلهم داير لهم 180 درهم، وكاينين des articles كتلقاي معاهم soldés. شحال من مرة مشيت لعندو، ماشي زعما كيعيط ليا ولا شي حاجة، لا راه غير كنمشي وكنلقى بيجامات مصولدين خطيرين البنات، سواء بيجامات الصيف سواء بيجامات ديال البرد سواء البينوارات، كلشي كيصولدي فيه صراحة. هاد السيد ها هو راه كنوري لكم المحل ديالو لوجين شوب البنات، ما تبدلوش في بيجامات. هادي شهادة غير كان ما تقولوش زعما راه هاد السيد دايرة مع اشهار ولا شي حاجة ولا كيخلصني على هاد الشيء، ابدا ما عمرني شديت عنده 4 ريال، ولكن عجبني التعامل ديالو صراحة، كيتعامل مزيان. حتى الدراري اللي كيكونوا معاه كيقابلوك اشنو بغيتي، كتبدلي هاد البيجامه وتبدلي هادي حتى تلقاي داكشي اللي بغيتي. التعامل هو اللي كيدينا المحلات، خصوصا حنا العيالات كنعرفوا راسنا كنقلبوا بزاف، ولكن ملي كتلقاي واحد المحل كيكون فيه le choix، يعني عوض ما نمشي انا كنفضل نمشي بحال هاد المحلات ولا نمشي ندخل السواقات من محل لمحل من محل لمحل، ما كتعجبنيش ديك القضية. كنفضل نمشي لمحل واحد ولقى فيه le choix بزاف باش انا نختار داكشي اللي بغيت. المهم بالنسبة للمواصفات كلهم اللي قلت لكم كنلقاوهم عند هذا المحل ديال لوجين شوب. الاثمنه اللي غادي نعطيكم دابا هما بيجامات ديال البرد دايرين ما بين 180 درهم، 180 درهم، 150 درهم، 80 درهم. وكاينين كسيوات عنده، عرفتي الكسيوات البنات ديال طوال بحال هكا حتى هما خطيرين عنده، ماشي ديال الخريج ديال الدار. وبحال هكا مثلا ملي كيجيو عندك دار راجلك كتبغي تلبسي شي حاجة محترمه وهذا، وما كتبغيش تلبسي بيجامه بالسروال، انا مثلا كتوقع عليا كنجي لعند لوجين كنلقى عنده دوك الكسيوات، منهم كسيوات كيبانو زوينين ومنهم زعما تجلسي مع العائلة وهذا. Alors les prix قلتهم لكم، قلت لكم فين جا لوجين شوب. الانستغرام ديالو راه كديروا نيت ديك السمية اللي بانت لكم لوجين شوب، كديروها في الانستغرام وتقدروا تواصلوا معاه في الانستغرام، وكيدير التوصيل اللي في اكادير كيدير ليه التوصيل، وبرا ديال اكادير راه كيدير كذلك التوصيل. غير نتوما راه التوصيل على حسابكم باش نكون واضحة معكم في هذه الفكرة وصافي. هادشي اللي كاين البنات بالنسبة للمحل ديال لوجين. كما كتشوفوا معايا هنا راه كنحاول نديطاي لكم انواع البيجامات الستيلات اللي كاينين، وان شاء الله في الانستغرام ماشي هنا في الانستغرام غنبارطاجي معكم هذا نبارطاجي معكم شنو خديت من عنده. خديت صراحة غير واحد البيجامه اللي خديت صافي، لان déjà انا كنت واخده عنده بيجامات ديال البرد داك العام، وراه قلت لكم بيجامات ديال البرد البنات راه ماشي شي حاجة اللي كتخسر دغيا. حتى هاد البانطوفه تعجبوني، هادي خصوصا هادي دابا اللي كنحط فيها كيتيه عجبتني حمقتني عنده، قلت نيت غادي نرجع ليها الا لقيتها باقي كتستناني الا كانت مكتبه ليا نرجع ليها، ما كانتش مكتبه ما عندي ما ندير. صافي هنا بارطاجيت معكم بعض البانطوفات اللي عنده باش غير تاخذوا فكرة شنو كيدير كلشي. كذلك عنده هاد البينوارات الخفاف، شحال كنت كنقلب عليهم والله، عرفتي ما خليت شي بلاصة ما قلبت فيها. تلقيتهم عنده بحال هكا. كاينين هاد الكولونات اللي كتكون فيهم هاد الشبيكه هكا من الجناب، كيتلبسوا مع جليلبات بحال هكا كسيوات. المهم انا كيعجبوني بحال هادو غير في الجلالب هكا. كذلك عنده دوك القطنيات اللي كيكونوا من الداخل، الحوايج مقطنين بحال هكا من الداخل. هنا بارطاجي معكم بعض الكسيوات اللي كاينين. هادو الكسيوات الطوال البنات، تقدروا تاخذوهم لوالديكم جداواتكم. المهم هادي عجباتني، هادي surtout style ديالها خطير. المهم هنا مني ساليت من عند لوجين شوب فين مشيت لواحد المحل حداه. ديال سميتو اريزونا البنات. بالنسبة لهذا المحل ديال اريزونا حتى هو كيجيب سلعه ديال تركيا، كيجيب حويجات غزالين البنات. شوفوا لي هاد التريكوات هادو الثمن ديالهم solde 150 درهم. هانتوما 150 درهم واحد التريكو اللي غزال البنات وسخيخنين. انا دورا ما شكرتهم لكم حتى خديتو، راه خديتو شريتو، داكشي علاش كنقول لكم راه زوينين. خصوصا انا خديت داك l'orange 130 درهم الثمن ديالهم، واحد الثمن اللي جد جد مناسب البنات. عجبوني كما قلت لكم، راه اريزونا حدا لوجين شوب، يعني ما عندكم فين تشراو. داك النهار مشيت انا غير نيشان طواله وانا كندخل المحل وكنكتشف les soldes، ومني عجبني التريكوات عندهم قلت علاش لا ما ندير لكم واحد الجولة خفيفة على المحل نشوفوا شنو فيه. وهذا الشيء علاش كنصور لكم دابا. وعجبوني حتى les manteaux عندهم البنات 150 درهم، دايرين les soldes هاد الايامات، و solde باقي البنات هاد الشهر كامل تيسالي الشهر ان شاء الله عاد غيساليو les soldes. Alors عجبوني حتى السراول هادو، حلفت نرجع ليهم لان الثمن ديالهم فقط 70 درهم، فيهم اللوينات كيهبلوا يا البنات. شوفوا لي اللوينات ديالهم وفيهم les tailles تبارك الله. واللي عجبني فيهم هو انهم واسعين البنات، يعني ما كيديرونجوش في اللبسه، ماشي مزيرين ما هذا، وكيلبسوهم مرققات والغلاطات، يعني كلشي غادي يلبس. والثمن كما قلت لكم غير 70 درهم. عجبني هذا ال rose indien، انا غادي نحطو لكم هكا باش تشوفوه مزيان كيفاش داير في اللبسه ديالو، صراحة كيحمقوا. وقلت علاش لا ما نبارطاجيهمش معكم. حتى هو راه نفس الشيء البنات، يعني ما اشهار ما والو، فقط عجبوني des articles ما مخلصه ما والو، غير انا عجبوني وقلت علاش لا نتوما ما نشاركش معكم هاد les plans هادو باش هكا تعرفوا شنو كاين، وتنتوما الا تاخذوا شي حاجة تعرفوا فين تمشيو، حيت دايرين solde. كاينه هاد اللبسه هادي عجباتني حتى هي، ولكن كتبغي شي وحده تكون رقيقه. وكاينين هاد الكسيوات هادو فنين تا هما كيحمقوا، وقيتهم هادي ديال هاد البرد هذا، كتجي معاهم هاد الصمته هادي هكا في الوسط باش كتهرسني اللبسه. اللي عجبني في هذا المحل صراحة قال لي عجبني فيه هو انهم كاينين les tailles الكبار، les tailles الصغار، منوعين في les tailles البنات. يعني ممكن تجيو تاخدي اي حاجة بغيتي. هنا حاولت ما امكن انني ندير لكم جولة في المحل. حمقاتني حتى هاد ال serviette هادي غزاله، كيعجبوني حتى هاد السراول اللي كيكونوا بحال هكا، راه كيجمعوا هادو راه دايرين بحال les gaines en même temps كيجمعوا الكرش، كيعجبوني بحال هاد style. كاينين هاد البيسات هادو اللي خرجوا دابا راه ولاو معروفين هادو. هانتوما شوفوا التريكوات تبارك الله سخيخنين البنات، هاد التريكو تا هو حمقني. وكاينين هاد السراول ديال ال sport كيجيو بحال هكا، كيجيو تا هما زوينين صراحة تقال. فيهم هاد اللوينات هادو، حاولت ما امكن انني نوريكم اللوان اللي كاينين. وهاد البيسات هادو ديال القبيات بحال هكا، القوامج حتى هما مقطنين، زعما حوايج البرد عطاهم الله عندهم. كما قلت لكم راه دايرين les soldes، يعني ما بين 70 درهم، 130، 150 درهم تاخدي، قولي كاع 250 درهم تاخدي البيسات ديال complet غزاله ما عندك كيما تقولي فيها. صافي هنا المهم جيت كنقلب ونبقشش معكم شنو كاين باش تنتوما ملي تبغيو تمشيو صافي كتكونوا déjà عارفين اشنو كاين، البيسات اللي كاينين، شكيلات تا ديك السيوات هادو هكا كيجيو هكا مقطنين تا هما عجبوني، غير وكان ما عرفتش كيجيو مع جميع الطايات ولا غير عندهم taille محدد، هادي اللي ما عرفتش. المهم ديك الاولى اللي بارطاجيت معكم صراحة جات زوينة هذيك في اللبسه، حيت لبستها جات غزاله في اللبسه. الثمن ديالها je crois قال لي 250 درهم على ما اظن، قال لي 250 درهم. وكاينين هادو، كاينين هاد الكسيوات هادو، غير وكان هادو كيجوني انا كيجيو مع شي وحده تكون moyenne، ما تكونش غليظة وما تكونش رقيقه باش كتبان كسيوه غزاله. ها نتوما les ensembles اللي عندهم، كنحاول هنا باش نوريهم لكم باش تاخذوا فكرة قبل ما تمشيو وتعرفوا. حتى انا شخصيا كنت كندوز من حدا والله ما كنت كندخل عنده، كنقول صافي كيبيع غير الحوايج ديال البنات، ديال البنات اللي ما كيديروش الزيف وهذا. Alors ما لقاش شي حاجة غتناسبني، ولكن داك النهار سبحان الله دخلت، قلت لا غندخل نشوف، مكتشفه عن قرب يا اختي، ما كاين ما احسن من الاكتشاف عن القرب. صراحة ما ندمش ملي دخلت، لقيت des articles اللي غزالين وزوينين. ان شاء الله نرجع لواحد l'article تا هو كان عاجبني. تنرجع ليه ان شاء الله ون partager معكم التريكو في الانستغرام كما قلت لكم، اللي صراحة سخيخن و taille standard. بالنسبة les tailles ديالهم كيكونوا standard صافي. وهذا كما قلت لكم محل ديال اريزونا، راه جا حدا لوجين شوب، كيفرق بيناتهم واحد ال resto هي اللي كتفرق بيناتهم. ودايرين تخفيضات بمناسبة نهاية راس السنه، وهذا باقي دايرين دوك التخفيضات. كما كتشوفوا معايا هاد اللبيسه حتى هي حمقتني، اللي في الابيض وال marron غير ومقطنه يا البنات، ماشي نيلو، راه مقطنه. وهنا مشيت عند افانا، واحد المحل اللي كيبيعوا الصبابط، حتى هو قريب لاريزونا، يعني نفس الصف. لقيت عنده هاد les sabots اللي حمقوني، حتى هما زوينين. كاين هذاك البليغات، صبيبطات، واثمنه جد مناسبه. راه دايرين ال solde حتى هما، وباقي حتى هو ال solde مفتوح البنات تل la fin ديال الشهر. 99 درهم. تصوروا معايا 99 درهم صبيبط على مزيناتو. les sabots ديالهم حتى هما زوينين البنات. هادشي كنوري لكم راه 99 درهم. كنوري لكم le prix باش هكا نتوما كتعرفوا اشنو غتاخذوا. كاينين هاد الصبيبطات هادو اللي كيكونوا بحال هكا، الثمن ديالهم حتى هما 99 درهم، واللوينات مختلفين. كاينين هاد les pantoufles هادو، شوفوا الشكيلات ديالهم شحال كيحمقوا، حتى هما كيحمقوا البنات. الثمن ديالهم على ما اظن 100 درهم. وكاينين هاد السيكان هادو، شوفوا لي السيكان شحال زوينين، الثمن ديالهم كلشي 100 درهم. قلت لكم راه دايرين des soldes اللي خطيرين البنات. الواحد هو والله الا زعما في نظري انا الواحد يجلس حتى لهاد الوقيته ويشري الحوايج ديال العام كامل. عجبوني السيكان عندهم، عجبني شحال من حاجة صراحه. كان الجيب عامر كون خويتو داك النهار، الحمد لله مني ما ديتش معايا، ما كون رجعت للدار zéro درهم. كاينين سبادريات ديال الدراري الصغار البنات، je crois بنات، هادو البنات الصغار والدراري حتى هما الثمن ديالهم 99 درهم. هانتوما كتشوفوا le prix راه جد مناسبه، سبادري ب 99 درهم راه ما بقاتش كاع كدور. يعني مني ولاو داروا لينا ايفانا يا البنات، سميتها ماشي افانا، ايفانا. مهم صححت السمية حيت ما بقيتش عاقلة. كما قلت لكم هاد ال magasin يلا دخلت ليها، ما يعني كندوز من حداها mais ما كنقول ما غيكونوش كيديروا des prix raisonnables. صراحة مني دخلت لقيت اثمنه جد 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 مناسبه، يعني 99 درهم راه مزيانه. والسيكان هانتوما كتشوفوا كيفاش دايرة الجودة ديالهم، حتى هما كيحمقوا عندهم السيكان. هانتوما كتشوفوا كنحاول هنا كن détailler لكم ونوري لكم حتى الالوان البنات. بالنسبة للسلعة ديالهم راني سولت، كاينه شي حاجة اللي ديال صنع ديال المغرب، وكاينه سلعه اللي كيستوردوها من تركيا، وكاينه السلعة اللي كيستوردوها من اسبانيا. Alors هادو هما المعلومات اللي خديت لكم. شوفوا لي هاد ال sac شحال زوين، حمقني يا البنات. شفتي شحال زوين، حتى اللوين ديالو كيحمق. انا كتعجبني شي حاجة simple، par contre هادو اللي كيكونوا هكا بال doré ما كيعجبونيش وصافي. كنقول غادي تجي واحد الوقيته غي صافي انت غيطلعوا لك في الراس. كما كتشوفوا هنا صبيبطات الثمن ديالهم، سبادريات هذا الشكل هذا الثمن ديالو 150 درهم. كنعرفوا ان هادو كانوا الثمن ديالهم 300 درهم. يعني بالنسبة لمحل ايفانا دايرين des soldes اللي خطيرين البنات. سارعوا سارعوا سارعوا، بغيت كلشي ياخذ من عندهم باش تستافدوا نتوما. هما ما عندي فيهم سوق صراحة نقولها، يعني نتوما تستافدوا. شوفوا هاد وشوفوا هادو الاثمنه ديالهم، والله الا غزالين، 150 درهم مخيرة. وهادو كذلك 150 درهم. هانتوما الشكيلات اللي فيهم زوينين، مقطنين من الداخل، مهبرين كما كيقولوا. وكاينين هاد الصبيبطات ديال العراضات والمناسبات دايرين ليهم 100 درهم فقط البنات، وفيهم كذلك لوينات مختلفين. المهم انا كيعجبوني هادو اللي مقمقمين هكا، على دوك الاخرين اللي كيكونوا بحال دايرين. سبادريات حمقوني 150 درهم. ها نتوما شوفوا لي السبادري كيفاش دايرة 150. اللي ما بغات تلبس في هذا البرد والله الا زعما وحده تشري جوج ثلاثة بحال هكا وتخبيهم العام كامل تخدم بيهم. هاد اللون هذا اللي قلت لكم حمقني، شوفوا غير هو اللي ما عجبني فيه هو ديك partie في ال doré. المهم انا ما عنديش مع هاد الشيء في ال doré بحال هكا نلبسو ونهزو، ما عرفتش كنقول كيديموضا. بالنسبة للسنيدلات جيت نكتشفوا اشنو دايرين في السنيدلات، لقيت هاد الصبيبط كيحمق شوفوا. وكاينين هادو وكذلك حتى هما زوين، صراحة كلشي عندهم زوين. المهم انا عجبني المحل، عجبني les soldes، عجبني المحل حيت فيه solde صراحة تقال. فيما كاينه ال solde انا المحل كيعجبني ديك الساعات. وان شاء الله غادي نشوف الا سالاو les soldes نشوف les prix اللي كيديروا باش حتى نتوما تكتشفوا. الفرق زعما من كانوا les soldes ومن بعد من تحيدوا les soldes. هاد الصنيديله حتى هي في ال bleu ciel عجبتني، الثمن ديالها فقط 100 درهم. Les sabots البنات، صراحة les sabots ما خديتش عندهم ال sabot، بقى فيا الحال حتى جيت للدار وانا نقول لكم غير خديت هاد ال sabot هذا لان زوينين حتى في الخدمة الوقيف وهذا، غيعاونوا بزاف. الثمن ديالهم كان رخيص بزاف، 100 درهم، يعني ثمن جد مناسب. كاينين هاد السنيدلات هادو، كاينين هادو بوحدهم اللي غاليين، يعني هاد ال côté بوحده اللي غاليه، ولكن راه كتشوفوا تبارك الله صبيبطات كي دايرين 400 درهم. كاينين هاد السيكان هادو، شوفوا ليا تا هما عجبوني كيحمقوا، الاثمنه ما عرفتش. كاين هاد ال côté هادي شوية اللي غاليه، المهم واحد la partie شوية اللي غالية 230 درهم، ولكن هانتوما شوفوا ال qualité ديالهم غزاله صراحه، تقال كلشي زوين. كنتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ولا عجبتكم la vidéo ما تنساونيش من les likes ديالكم، كذلك من الدعم وال partage، وشاركوا la vidéo البنات، بارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، راه ما خاسرين والو، مجرد انه partage غادي ديري في الواتساب، فيسبوك، فاش ما بغيتي لوحي الفيديو، المهم شاركي و même temps كدعموني حتى انا وكتشجعوني، وخليوا لي التعاليق ديالكم في الكومونتيرات، كتهمني بزاف كنقراها كامله، راه اللي قدرت عليه كنجاوبو، اللي ما قدرش عليه راه كنقرا message ديالو، واللي شفتها كطرح شي سؤال راه لا بد ما نجاوبها. وحاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم في هاد la vidéo، كنشكركم بزاف، كنشكر المتتبعات ديالي وحده بوحده، سوا اللي جات لعندي سوا اللي تقدات من عندي وشجعتني، زعما راه ما كنتش كنظن ان غادي يكون هاد الاقبال من عندكم. فرحتوني بزاف، شكرا لكم. وهذا هو المحل ايفانا، جيت نوري لكم دابا باش هكا تعرفوا المعلومات ديالي. المهم كاين في جيت سكن نهضه، المهم عطيتكم معلومات، ولكن باش غير ما تجلاوش البنات، راه داك الشارع كما قلت لكم كافي ديال جوهره، كتهبطوا نيشان كتلقاو لوجين شوب، حداها اريزونا، وحدا هذا المحل هذا ديال ايفانا. كنشكركم على المشاهده، ما تنساوش les likes ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.